يعني يا ست ما كان في لزوم لكل هالعذاب، نحن قلنا زيارة، قال الأستاذ لقمة. لقمة أم، أنا عملت اللقمة اللقمة والماما حضرت الباقي. الله إن شاء الله يسلموا دياتك. إيه الله إن شاء الله تفتحوا أبوابكم وتعمروا بيوتكم. شو هيدي جينا؟ هيدي يعني إن شاء الله تبقى دياركم عامرة وأبوابكم مفتوحة. ألا ريا. ما تواخذيني يا ست، في شيء؟ مشغول فكرك على الأولاد من غير شر. قومي اطمني عليهم، أنا مش غريب. لا أبداً، مشغول بالي على غير أولاد. شو القصة؟ القصة إنه قاطع بعقلها إنه فلان يمكن يطل صوبنا. كمال اوعى تذكر اسمه. وعلى شو قلقانة لكن؟ طالما ما ذكرنا اسمه معناتها ما رح يطل. جينا عم بتقول إنه كل الدلايل عم تتضافر. اوف تقلت منيح، بدنا حوخ. يا جماعة ايه خواجة مهيب، ما في شي من قيمتك وعذابك راحة. هيدا جواب على أول الحديث. تفضلوا، تفضل خواجة مهيب. كلك لطف. مزبوط؟ شو؟ إني سمعت جرس؟ لا أنا ما سمعت. ولا أنا. أنا سامع عصافير. Pardon؟ عصافير بطني. أكيد يا حوي برا. هوا السماجي لفح لهون، بحياته ما نكت هيك. يا خواجة مهيب، أهلا وسهلا فيك. بالمتأهل، وما تواخذني على اللي قلته من شوي. يعني لما سمعت حالي قلت جملة عن العصافير لقيتها بايخة وسمجة، كيف خطرت على بالي ما بعرف. لا والله. بقى يا أستاذ كمال، فينا نحكي شغل نحن وعم ناكل هالأكل الطيب؟ ايه تفضل. قلت لك يمكن يكون في شيء خاص، ما كان في لزوم ابقى. أعوذ بالله، شو نفعنا بلاكن؟ بلاكن بتطل على مناظر حلوة. شو عم بيصير لي؟ قرب الفيروس، الهوا الأصبر. سامع بالهوا الأصبر يلي بينقل العدوى الصابرية؟ هيئته اقترب. خلينا بموضوعنا. ايه خواجة مهيب، شغل معنا نحن؟ معلومك يا أستاذ، محطة بيت الفن قلعت الحمد لله. بلشنا ببرامج عقدنا، ومن مدة فكرنا ببرامج أضخم من هول القصص المهمة من تبع اللي بيحطون وقت الدفن. بعيد من هون، شو هالسيرة هلا؟ لا ستنا مش قصدي، بس نسيت الاسم. هودي القصص مهمة إلهم اسم نسيته. وقت الدفن بيحطوا موسيقى هيك اسمها مثلهم. كلاسيكية. ايه هودي القصص الكلاسيكية، هودي أضخم، إنتاج وممثلين وتياب. بقى قلنا بركي بتقدر تساعدنا. أنا؟ أنا ما بشتغل تياب ولا بفهم بالدفن. بالنحوي، ما هودي بالنحوي. بقى هيك بركي بتقدر تقعد جلسة جلسة مع الممثلين، كل حلقة بحلقتها بيقروا قدامك وحضرتك بتصلح لهم، وأتعابك محفوظة. لا مش هيك بس فكرة، ليش لا كمال؟ شفت؟ قلت لك. شو؟ قلت لك انه الماما قالت لي كل ولد بيجي بتجي رزقته معه، وهيدي رزقة هلا شرفت. وحياة عينك اصبر علينا شوي ولحق على شغل. شو يعمل؟ يصبر علينا شوي. اصبر. اصبر، البوس شورت وسبدري ويلا عالسبور. تقلت منيح. ها يلا صابر، جاي جاي. لحظة. Sorry, madam. You tapi daw. You kapa. You no more احكي. ليه؟ لبوسة وصل أول طريق. وانت وين كنت شفته؟ مي سيارة انطر ماستر مديب. شو جينا هو؟ دارا. فوت دارا. دارا؟ لا تركت السيارة. دارا جاي ينبهنا انه في غارة. غارة يا دارا؟ خرج عنوان مسرحية. فهمتي النكتة ست رجا؟ ست رجا زحطت على الدرجة. ما بقى في الهيئة هوا أصبر، هدرت ريح صبرية ولفحته ريح الصبر. دخيلكم اشتروني اشتروني اشتروني. مهم الدواء العجيب. حدا يخلصني من هالسماجي. السماجي والدجاجي. عم بيقرب، عم بيدبدب، صاروا اثنين صابرين مش صابر واحد. Bonsoir يا ست، جينا على دياركن تنكسر ابوابكن والقمح دواركن وموهب عروستنا.